بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا لافونتران نتاع الودية هذيا فيه تقربيع باش نشوفوه نحو العجلة أو هيكل باش عجلة. عندنا نشوفوا هنا نشوفوا هذه شوف فيها كيش مقطع اللي جا معش باهي. المراه هذه مقطع يعني فيه حاجات اللي هم لازم نشوفوهم ونتبعوهم. لازم نفكوا كعبة ونشوفوا شنو اللي لازم يتعمل. تو هيك لو باش نحي قدامكم ونوريكم هم تو فما الباتانات باش نشوفوهم فرد مرة بديسك الفرام. تو نعمل لهم فيديو واحد هما. نبدو نترين في الكوب. وهيك قاعد يحل في التري الفران هذه اللي هو شد الباتانات. باش ندخل نشوفوا الباقي. حاليا البروات اللي ملوتهم غادية في اللافون هذه هي في الريال يعني ريال الفيزي. فما افون فيزي وفما ريال فيزي يعني فما قدام العجلة وورا العجلة كما قلنا هما 6 بروات 3 لفوق وزوز دوتر والبيع البار السبيزاتي وبرا ديركسيون. نضرب على الجنب باش تنزل واحد. نحينا البرا هذه كيف هذه خلفيه نبدوها من مكانها. هذه كان برا فكينا البراوات كلها فوق مضغطه وما زلنا الكاردون باش نفك الكاردون باش نجبدو بالفيزياء. حلو تحت الباك على كابتر. فما كابتر هذا الباك منه ولا حاجه اللي مردود لنا نوسعوا له الخيط شويه ولا نحوه من مكانه. نفكوا الكابتر نحافظ عليه. هذا الكابتر تاع البياس اللي ما يعرفش الكابتر تاع البياس هذا هو يشد مفتاح سيفون 5 سيفون. ندور هو شوي هذا هو الكابتر
رابياس.